حري خاص سبعة ون ماشي سمعت أو غين غزارة ينورنا ميدا وجه خاص قبل ما السماعات تخكلا يكون قلت يا بس جيجان يروم يجي مرة جيجان يتحسبيتي نقولنا ميدا لو تسعي نبرن هنياتو نقولنا تعبير اللاس حلفنا تاس سلزوغنا ينبل سبري إلا يري الله ولا حنتي أبز فلا ميدا سبري إل كيري كهول هذه نترفع بقى خبرك وارزة تزي كونس دمتسأل كفتح له أجاجته هجوم قدام جيجان هذا شو خامة شو قبل ما السماعات بقى فلا جيجان أجاجته عند كفتا جنة تسكي جانا حاجة خبزة مترخص جوانا نالوها حواتي أنا حجي أبتنا كده في اللي سأجا ما يتسأجا بجمع أنا حجي حنتي نناتنا وجين كنا حزدة لي السوق حجي تا نايمن سأجا يهم تخون بزيا بويكاس نايمن ماني جيجينيا من استولو مالتي 100% سي جسبزس جيجينيا كلهم يوم جيجينيا تكون ماني خابز قدقف السلام عليكم يوم جيجينياتات نديم بزيادة تجاجيات تديا بخلت وجنيا تجاجيات تدي بتحدى تقول عنا ميديا بمسا بتحدى نتقول عاب زعبا بأح مق بمزرابة يا مجمع لقي قص نيتا سبيتي ولا نونكم دبر رديتي زلنا بزعبا من يلا قاعد ذا قداي سوري حزناكم بزعبا أنا إذا بجرمن دلا مش كمان ولا داوت يا جل ولا دير يا صبوا على جل لم تيا تانية زي حسوا ماني عينا شور الله ما هو يا تخكل على خا زعبا يا دلا سامو حجسي I don't know أنا رسا تاقوال يعني لقى لي فلتني مساقة قصاري كيف كنا فاقرا جن I think رساس ملو أي مثلا ترديخني كان خلون غير اليوم جين أبطانا يتعز جبرة هاي أنت شيء كم ذكري لازم مثلا ثلاثة حدا سبب زحالة فوا نجار سلزفون الكاس واسلم تايزا نجار زي أبني وزي بقعت قليل استقربتين تعشون كلا يجمع بالهاجر ما تيهاسي تي ولا كاب بحما تمزم شلك نابنت أب ودي عبي عددي عبيس كنز أب لعلي ولادي أم حما قطع كلها عددها اللي ندبز حنا زجبرة وين جبرة نبدأ كنشة تاب تسأل ثاني هذا ده شوية أنا خاص قربسي كم زملو ما عاد سبعة حاسب عيلة تقول عاصم سعابيت سنتي أختبل صباح نقوم صحتها تتسي تحط أسك انتي يخون قال دبلس حاسب عيلة ما حاجة تاني مثلكي تيم دك تبعتي حق تحايش بزح حجسي قدم إذا أمبر نيرو حجس بزح على فرنتاوي ودي لان مات كله هيكون انجن ميتاوي تاريخ حجس أبدأكم تشتغل دبلو هينهم ترديهني كاراي نجار جن اتن عوالد جن ولا تتفاتحين ولا تسبعين مالتي بمئة كمية 110 تاني يقبل لهم بقى نتوم قالوا حما ممكار أي غرفون عندك نستيو رديهني يا زي بقى قبض نسبة مسرح ناتن انتهي تقدمي نتسبعي بقى نتوم دقهم كم يجيرن ناتو قال ما له حجوك دقهم سي بقى أو سمنا زورهم قال ماذا صبوا يقبضوا سجع شو من تشعة 10 عمت حلف مسؤول شو ناتو صدرهم سلام بالعابي ومارتي نبو زتاي نايتن دك نستيو باي زوي أنا إيرترا تريحي حاجي بميتاوي 800 دك نستيو حما غيز مالهم دقم يا حجي ناتي إذا صارت صنيحة عبت تحرين تسي مي بايدن نقول لها ناخذ معي بناخذ لك أنا بعدين قمص لزعبه أبو خبين تعبيك بزعبات دخلت راح حما أنا قرد محركة رديكا عند حرات دخخ أخو معبياتك أخ أبزعبوي أنا استخمز مشلكات أنا كلت يوم وي أكلت يوم قريت تزقات أنا ويكات أجا ما يزعروني نع خنت أي راح يمرموا الأخ بقى بتنا يقول عندك بتنتصو عمره خاص يتصوت يوم كم زدامة دي بهالحكي زي متعشمو نص يتصوت يوم أبو عمره خاطر ديك حجنا إذا قال عخاس لك حومي أترأيتم لك أتي زكايد زنبرة نجر نص سمع كوسي دايركت أنا ده قول عنا تيد نبرة دي ذكيرة جين كأنتايله إذا سبيتس نتصبح الموس حسيبا لتقوم كم إلى تزارب عن كلا إزس أبوكي يمشي بشاشال ميداس يتعرفنا له نعين نعخن حسيب كلا خن تقول عخم أنا الرداء أزنا برسلك خمس نعي حمومك أنا يتأمم جير كتردو بملكة جنر كم جير خمس مشاركة بالطعم تصل إيه أتر إني رات سبيتي تدي كان نسا حدث ملو معلتي I don't know كذا رأسي موت أبياتني كم مشاركة نتوم كله ولا نظام بحد لنوس كم يأخذ قصدي لا تنجر انتي موزنسي حدش نقرأ يكوننكو خمزي أما جمرة تجمر بانا خسايس يكونن نبرة ترديهني فلا يبدأ نسيوسي تداقا قامز قبرو قبو انت جيرلن كل نقر تجيرلن كله I don't know رئيسنا يقان سيتانا هم يسر دير داني نتم قالوا عسي بقى تي ناتنا عقمس حما مكاري
أثريهم مبزحتهم بسديهم زعبيو حجي مس تفاتحوا أولاد كمان حشامبر أودات تغينهم بقى نيبوهم تلاقيه له أنا حجي بإفترا خلو غدير ساعة نسكنا حدث سبعيسي تمدوكم مسكو بوزو هرمون يرم ترى ديخني هرمون يرم دوكو ولا تهبوزو قال جحر كيت كاري يوم حاجلس كارمو هاي كل يوم جند سايب لومني ترى ديخني سبعي كنا أنا يفوت ما سبب ما نابرين يروح كذا ولا ندقص صبو جري عبوا ميز بلانا مالتي أفتنا يجنزب تقينو خلنا يحجز نايم الزوار دي جلس استاي قبرم يرجن بقى اسك لولي يا ريت احوات داش مشير بلو ليلو اسك بعد سمره بتيح متي اوكي شهراي زبنا حجز ميبي كفيتهم كيكونوا خريهم كيا سلام بلادنا أحوات سلام دي شعوات ولو جاو انت متيت بوتا زي متي بروح مشيت سلام سلامات كماي بلادي ليلي إيه تقول عجمك مرحبا بري كماي بلا أنت يا زلمة أجندة كده لا إذا أجندة بزعبا أدتها تجبروا قلبو إتي كمزي أبو بو تصل إن خحدر وي كأني أدو تصل إن خحدر بس تجبروا مجال مشلو أوكي حدر نتقل عسن أمنت سي أنا ولا كاسي نعخا بلكا السخان عي أمنت كم تهار من ندي كم توارد إن خم تتصرفن سي نورو رديكا أي تردان لي لا هفتي جنة شو تورتالي تقول ما تشغيش واو نأمنت حجز أب سوشيال ميديا تخيد لا زحد ساعات جينا رأكم عن ميبي هم تكونوا ناي حنطة أدى سواء متيب لايف تصيفون أب لايف كله ولا دام تي اي ثينك استوديو يلوانيرو تقتل استوديو دبل كان نقول عسريه عبيه عباي قال كوينا قال لي سمعت السوشيال ميديا صارياتهم شعو نقولا تصويعه شو انت لا تازي ابو يرين عين عاخن سلنا لطيفو ستصرفنا له زمتي بسوشيال ميديا اقم سبس كم زغبرنا له يستزاري بقى تقول عنها اني وكان انت زارد لي كمان براسها بعينها طرحت من السنيره تقول عنها تا شريك فدي كمزي مرة كمزي تتحمل لو انت شو مجيكا خم جيكا اترداني راح يدس هذا بس تنقر سمولو مع كتبت حساس بالوينا كنقرا كاي كلني مع سي تمالي ريا جيم كنتو تصليك على تنكابو امري داس لا يعني عليا تنقر كما يكون سمعكم ويس انتي يا ودي تينك انتي تحسب زعبو ريتو لي البهم ريتوها قال هي بس كاريتها بقله سهلا قلنا قلت تقبل كم زيت متصفت كاندي كنا جرى يساوم اللي بس اللي الوضع حرستايس تسوي ولا عدو ولا دي ليلي اوصى يبقى اوصى علي ما نلعب على ادمي قلنا تقبل ساعه قلنا قلنا بس انت طرح زر بالك انت توصل لهم سوق ما لازم حكي ادلي تايجر حتى طلعوا ادي ملسلو وضع حرستاي ولا يا عندها وضع عدو خلا خوي نورمال نديرو لما عدو خلا زي سبت هاي تقم الله دي ماذا عندك حتى يعني عنده بسرعة وسرعة غدا حفته بي أنا راح أسرع وعندي دنيش مبلع سلتين نديو زحطس أرديات كمش هل ترديات كحسبت من تسلع وماني كمل سلا نهر كينو كتسبعي كنا تصانا نعدنا تردي كله شعو صفوف ما تسقي الدمينا لا أبو تحب سايقل ما أملاك سيرة سيب بلبي أب كاب عمري موت عزابيت نزرب إذا حتى تدرب هاكل ما أملاك ولا عندنا حماق تسمعين دراي بوشتك أبابي ريالو هي بحفتيناتي هابي حسب من النهر هذه أنا دا أقول عندي يريدني ولا دوك ولا عك عيالك يتيرا كونك يا ما بايك يا أخي راح انت حسابكو زيارة وهي بانده ممكن متينا حسابكو ردي دولة حساب لكم مسيرين هايمر حساب هذا نابور ودا عدو خلا نهر كويس بيلك نهار ما كوينا دلينا حسابيت جيجا نيرواني ده أمير يدو تاينا براني لاندينا يعني الواد أمي جاي توصل نيران تقول على خد نجرين نبران مكنياتك إمتى هتحس تخليها تقول ع زح نجر حنت مروج قبل كلتين عينيك يا تجيجا حنت جيجا تسوى جيجا لو حسابيت جيجا لا كلتين جيجا نياتاتي أنا دبلوكم دلوه مجمرة أجينا من عيناي تجاجي تبلو تستجاجي خا كلتي حدي كنت وسم كلتي تمرج لي حنتي أنا عايزة حسابيت تجاجي قبل اللغة أمر لي لقال أنا أباشر
والله أنا تعدي يزبل عند جيجا أنا أبتدي يزلوا يزبل أباي ولا أبدا يدولون مثلا تلكمني أدا وايس لمن تايد أنا حدا قاسي أدا يدبحال حق أيدوني أدا خايد بحال الساعة ممهرنا كل نجار تديكم that's why أنا خجيجا وأخم زلوا فريد الله جين كابتن جيجا خلت أتن جيجا جيرات تندلا كاب كلت إنك أحنت يخون تمر صلين السوم تنجيجا سوم يخون تفليون وحجي كم زحوا ناس بورو قاعد أنت هي ايش زبورة تغينو سي هي إيه دمتغتي سيسر جرى وايد خدني غياب حافتي ده عندناش مسرات راي جمهرنا نعين عاف ناقرك إلي اللي خيت الناقر يا زنقرام أنت الكدم تغتي تصني حيابي ما زي تيك عسي أو حدا كذا كوين عمينا بغلد قلقي مسيلك دونش نافل عنا سريع زي حافتي وكيا معباين اللي لعيني كم زي عينت قلعة حجي عبيشان ميدا يوصل له حق زربا سور خيت عزلنا أجندة خيت قبرنا نبل دونش سرقني هذا ورا ده حركة تودي دقيقة تقول كخيت ولو أنا إيجا تسرق عبي حوان كلها سئينا سرقة مسرق وانا سابقة عبيني انا كون ايش حدا سب دليتاتو سلازغودو لا يتسرق هديكا باي وي دحن حساب ندولي لي انا هي من قدسنا كان يتطويل خلتيهم نخومي انا خزر عربكم زي دلخو تاسو طواوي ضربه تطويلي زي وعاتي ودي بجي دحن سباي تغاغين بي حق زربا ود حارس زربا سباي تغاغين تردي يكلو تزغاغي مخنياتك سلازعبا يا بعد خلا حاصين እንዳተሰከመ عبيلا مخغاغي برقد انت عيدا عورت سخن عيسخ انا نسخن نسمع معنا انا سخن معسنا نسمع ابصمو اخات مصن ابصمو نغيزه حج انتايس كزحونا دبلو للصبوت زربا ليلني رافت مجمرتاس منالبات تادسي ردي غن مجمرنا انا تخونتات كنفدت ادنا قدم فرادنا مالتي دحر تعيتو خوينا تغبرلا خوينا كن عمرو بومرا تخكل خوينا دحر تغبرلا كن تاديا توتال تغاغرلا مولو جيغانا تاي واحد جي هايدي السوق ماي قداي طعنا مخبرني كاري خلي جين قبولي اسي ነገር ምሽለው እሱ በዘይን ታሽሙ ጌማ አው ኸይ ሓሰብና እዛ አና ሓንቲ ሕቶ ደላ ኮይናት እንደላ እቲ ጌጋ ክልተ ያት ጌጋ ፈጺማ ካብቲ ጌጋ ሓንቲ ብሮጽለይ ብናትኩም ካሊ ትኽክል ክኾኑ ባይካ ካሊ ትኽክል ክኾኑ ስለዝኽእል ቢኮዝ ካብቲ አና ድሓስቦ ዘሎ ክወጽእ ደለ ተረዲካ ያ ሶሻል ሚዲያ መምጫ ጌጋ ይበቃ ትዛዕብ ጌጋ ናብ ሶሻል ሚዲያ መምጫ أنت يا مرجع وديك على السوشيال ميديا خاص خبريك كذا لخا أوكي قالت ولا أنا السوشيال ميديا أزعج أوكي بالعلي هي أبدأ لخا إيسن تعرفون يا ولا أنا كمان كم يقول تقول عنا السوشيال ميديا بممسعة يا نتقول زيادة نصتها سيلا أنت يا تمرت حنتي من السوشيال ميديا لكم على إسكا أنا أنت هي مقبلة I don't know كم زي يبلا أنا تاب فيديوز كفتها هنا بران مزرعة أوكي ما تقول سبي زارة بخلي تاب فيديو خفيتاس ولا أكتر إيه بران فيديو هذا كاميرا كلاتكم سي أبتا السوشيال ميديا من موت عن طول عطرح الفيديو منسوب فيديو تدي تخفتكو أي مخبدا نيرو تقولي ترى دي خلنا سوالي مستوى لون ديك هنا كلتين مش تنجيجا أجي كابتن كلتا جيجا مسهم زمرت هما إذا قطع خفيتها بسوشيال ميديا من تعال تقول عاي حكيدوني يا أنا خما يزبط يا مين يتحسس بالي ما يبع علي نمتى لكمني أنا خاني دمرته بزعبة أتي عبود جبرة كان حدا قال حدا سب أبسوشيال ميديا متي ونفتين كل حنتي جبرة ترديكا أو تي أبتات أجمع زلوا يكون نمتى كان السئلة عطونا بعد نايتهم قلعة أبتي السوشيال ميديا سلزرله انتي لي مسلكي انت مزرعه داكو يتقارصناكو اب سوشيال ميديا تزاريباتن اب وشت كود بزح تزاربا ترديخني وموني انا خاني نعين تاشمو دغبرني 10 غير حسب دغبرن ነገር እታደብ ምዝራባ ኾም ኢላን ሓደ ውላድ ካሲ انا حجي قال كلت عام شلاتني بيني كويني عبي الله ماتي نعاسي يزارب الله مالتي نعاس ابخوس كمزن يغيرنا يلس كزاربا ابنو اسعد ما حسب ناتا وال 5 عامت يا خوينا دلنا اب 5 عامت اب زعدخ ماكسيمم دفقادات اوروبا كاب 7 عامتهم 6 عامتهم نقول عقس بقس እንዳረዳك حمق ديكونه ابويا بيلخ بلكم كله اب كالي غزا خمس نبر كلتا غزا خمس لكم قسيلك ختكيد كم تخد انا حجي حانت الله ولادي دمهاركوا تمرت ويك ازحب زبلكوا
أبيلو ويك معسيخ متسلتبل لومي أي متسنيو حجة أي متسنيو صباح ما يمتسني دحر صباح أي متسني حنت معلتين كمتسي دبلا نمتاي تيل كاني صباح كمتسيو دحر صباح كمتسي دابل كان دحر تصنحو خين كاتقلعة انت أشو من داخون إيد متس كمزي إنرجو نداود الإيد متس أبا خادو اللو حيل ندادخم إيد متس هذا عينة ملسوس لزغونو نتقل عاقين حنتن ناي انت أشو ممكن تنبرو خد كإلا لكا السوخ أني مس بسالة رؤسو كي بسالة جينا نزقل عزيز تهاسي هلا ترديكا نمتاتي كان خمسة حد ساعات حيساس أبويكو خمسة إزجبرن تون قالعت قالعو بزعبة خلي أبو طبق نجار كزاربون كله نسا بزعبة حما نجار يخت الزارب نمتاتي كان أبو أمور أملي إيدون حما نجار أمر طبق نجار نايبا سنة نايبا أي رأيتون كلاي نجار كأنا حنت لا حنت نجار على دعمنا لا بدك الصبات مالتي نعاي حدا سب وي كان حسهم كفؤ سب ندحر كوينني نخلي سبكو مالتي يكونني نمتاتي كان ولا بحرنا تجيرانا بعدنا نفسنا سنفلت عينا أبجزانا خمينا بدق خمينا زياس كلها سبز فلت أصبي أبجزاخا ستشاعر خمس صدراخا مستحارة جوارفت مسحفتها جوارفت قرنتات أبدق مصوت حاجة نبتسب كني علك كمان يتريني خانت بدق زل السب بخومي أنا خامس لو مسمى زازن كواس تقول عسن تعينت بحر حيزي أختعب ويك أناسي أبو عسن تعينت هتحساس بحيزي أختعبي إلى سي كم زي مشلك أنا بعليكم معنا هتحساس بحيزي سلز عبوس تقول عسكام حجة خمس دا تقول عارف صباح نقول أنت أخذ كون صباح نقول أنا أخذ حتى أنا دا صباح نقول طلعت نايمانة ويك أنصار نايمانة أخذ جوعز نايدا أنصار أخذ جوعز نمتى تلك نخلط يا ما حدا عدس لازم وقت الرخوة ميا نسو زن مفاتيحنا زن يتأجم نيرو خبليو نسخ أقوم وكتب ليه شو عم هو داتا نايت دقيقة خوين خط أنا نمتى كان سان كل يوم ترى دي كم مفتحت نجر تقول عتها سياتو توم ولدنا بزبدلو جيجاسي نحنا نحمله ترى ديكا توم تحت أم دلو يوم زبلو ده سواء أنا سكم زكحسن أنا في جيجا دي حيزة زلو خبر سي ولا سنتا إلي إذا خدت على لكم because أنا دبل نوركو عد جيجا تبون بابا أبزرابا إنيرسهم كابز أنا بشوشال ميديا من تاجركم مالتي ده سواء أنا قاني نبين تخكل كل خيط نسخت بلي زل خوين جيجا مالتا كون تخكل يو خامو جرام بالاوين جيجا أبت مجمر تاكو خمينا خلطيو نتاق ألعاب زعبا حمام مهاراوين جيجا يو كم تبلي زل خجين وعيلا حديرة قلعة خند السب مساخلت كتم مازازن أبز أخلت اللوجزية كبلاي بمنتهى أنا تسوشيال ميديا زيادة تقول أنا تقول عزب القخي تحبلت السبنا تبلي أخي حركة بإنترنت ذاته أي وصلني صباح نقول خند السب مساخلت أما زازينا مسبلت كم تبليو زلخ مسرا خبطهم ديو مسبلتهم ديو تعديات حسوا خمس نبرت يختاب من ويس بقول يا حيزات تختبل أول كان أي توشت جزا نجار يسترف إتنا السوشيال ميديا جين نبدأ قال يعطي الله أوريدي تبدأ جزا تحبرت سبز بلاس ذا سبزي أبزا أخلط اللوجزية إذا حجي أب سوشيال ميديا تلتي فاتو أنا ده حراي مسيوك كاسياي ولا هذا حراي مسعبيت مس أب سوشيال ميديا أبزي نايب على كتب المسبلت عن توي وين الكانركي زقل عسياسي ده حراي ولا مسعبيت كمان ناب سوشيال ميديا اختمس كتحفريا مسمسات تسب نايك أدم العلوس لبؤوس لزوقصا كلا زيدا كمزي كمزي عينة سدان دخمس إخي كمزي ندين ولا بقول عخمان كمزي لهم يمزو أو يوم خنورم قال خبلوان كلوسي زيادة نع رئيسة زدننا مسعبيت أبكدمي تحبرة سبا وأبكدمي حفاش زبيا أب سوشيال ميديا قال زلو نسو يتنصاب ميديا وسيا خمزي قراب مصرافة كمزي قراب مردة نسو يرئيسة خدننا تناي وشت نجار يس نسوين حماق أكونن مالتجي نسوين عابي جاي كم قراب مردة يهاسي أين عاوين نسوين يهاسي أدي أبزعب بقى أبرس بقى سل يحديرا خن تعبي مقبرة يهاسي بقى أوش تتزخون كم تحونا زبل عن توين ولا بسوشيال ميديا تزايم التاسي أبجزا خم بالا يترفني تبجزا تدقق ملا بآفة تدقق ملا أب سوشيال ميديا وسيا تزاري بتزلا so تهاسي النصوص already أبوتو الله أبرس النصوجين كالي زجاجة دماني صباح نقول نتقول على رأس زدنا أقمي أتلالا لك بخومي يناب سوشيال ميديا زنبيله
ያ ናይ ኩላትኩም ኩሉ ትንዛረቦ ዘለና ብሓቅነት ኣለዎ እንዲ ኩሉም ክኸውን ደይግብኦ ነገር ኮይኑ ግን እቲ መንገድና ክፈልጥ ደሊ እቲ ሓደ ሰብ ከመይ ዓይነት ሓስብ ከም ተሓሳስባ ናይ ሰብ ምሾት ኣብል ብኸምኡ እዩ ኦኬ ኤሰይ ቀፅል ሕጂሲ ነቲ ጓል እንታይ ኣሎ መስለክ ነታ ቆልዓ ኣይደኖ ኣርማስ ምስ ግዜ ወላ ሕጂ ምናልባት ክርሳዕ ይኽእል ከምዚ ኣብ ደጋ ከዓ ስለ ዝዓበየት ድሓን ዝኾነ ተሓሳስባ ሒዛ ክትዓበ ትኽእል እያ ተረዲኽኒ ኮይኑ ማይበ ከምኡ ኮይኑ ስማዕኒ ግን እቲ ነቲ ሰብኣይ ነታ ጓልን ሕጂ ምናልባት ቆልዓ እውን ትሪኣ ኣላ ነታ ዲኣ እንታይ ትዛረብ እንታይ ትገብር ኣብቲ ገዛ ከመይ እያ ትሪኣ ስለ ዘላ ኣነ እንታይ እስከ ክብለ ፅባሕ ንጎ ምናልባት እታ ቆልዓ ፅቡቅ እንድሕር ትመዛዘን ኮይናስ ናይ ኣቦኣ ፀጋዕ ሕማን ክትኮን ትኽእል እያ እንድሕር ቁርብ ኣቦኣ ከዓኒ ዝግፋ ገለ ድሕር ኮይኑ ናይ ኣቦኣ ፀጋዕ ክትኮን ትኽእል እያ ተረዲኽኒ ጓል ስለ ዝኾነት ከዓ ዳርጋ ዝበዛሕ ደቂ ኣንስትዮ ሓደ ሓኒ ናብ ኣቦን ዘለዎን ኣረኣያ ማቲ ውሕዳት እየን ግን ኣለዋ ሓደ ክልተ ዘይኮና ዝበዛሕ ደቂ ኣንስትዮ ድሓን ናብ ኣቦን ዘለዎን ኣረኣያ ማለት እዩ ኣቦኣ ካብ ዝያዳ ፅቡቅ ደገፍ ዝገብረላ ተኮይኑ maybe ናይ ኣቦኣ ፀጋዕ ትኮን ትኽእል እያ እዛ ጓል ትገብሮ ዘላስ ነብሳ ተምሊሱ ካርማይ ብልክ ትፅሊ ትሕድረላ ዘላስ ዳሕራይ በኒኑ ክኸደላ ይኽእል እዩ ያ ዳስ ዋይ ኣነ ከዓኒ እቲ ሎሚ ኣባኻ ድኸውን ሰብስ ኣብኡ ድኸውን ሰብን ሓደ ይኮነ እንደበለኒ ንሱ እዩ እንታይ ደካኒ ወይ ኣቦ ኮይኑ ዝሰድደሉ ኮይኑ ክስምዖ ይኽእል ንዓኣ ዝረኸበና ኣብኡ እሱ እቲ ፀገምና ደሎ ንዓይ ብረኸብካ ኮይኑ ተሰሚዕካስ ምውላድካ ተሃሲ ንሱ ንባዕሉ ጌጋ ነይርዎ እንዲ ካልእ ይትረፍ ምውላዱ ክትርኢ ከምቲ ዘምፀእካዮም ከምቲ ባዕልኻ ከቲኻ ብፍትወትካ ምፅኢካ ኣብዛ ዓለም ክሳብ ተኣሽሙ ዝገበርካዮም ክትኣሊ ደቅኻ ገለ ይግባእካ እዩ ግን ኣብ ሓበሻና እዚኣ ብልብያ ኣይደኖ ክሳብ መዓስ ከምኡ ከም ትቕፅል ኣይፈለጥኩን ግን እዚኣ ክትልመድ ደላታ ነገር እያ ንሓደ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ወይ ካብ ሰብኣያ እንድሕር ተፋቲሓ ወይ እቲ ሰብኣይ እንድሕር ተፋቲሑስ ወላ ሓዳር ገይሩስ ክራኸቡ የብሎምን ዝብል ኣተሓሳስባ ኣሎ ተፋቲሖም እንደ ወዲኦም እዮም ድብል ኣተሓሳስባ ኣሎ ክሳብ ውላድ ደሎ መንጎ ኻሲ I think so. ንሱ እንታይ በሃል እንታይ ሓራምስ ክበኣሱስ ሳዕሪ ይህሰ ዝበሃል ምስሊ ኣሎ ከምኡ እዩ ዝኸውን ዘሎ እትዮም ዓበይቲ ክበኣሱ እቲ ቆልዓ እዩ ተጓዳይ ዝኸውን ኣብ መንጎ ንሱ ዳ እያ